كون كان الجزائر خايب كره شحال هادي علن عليكم الحرب، عندهم القدرة العسكرية باش يهزموكم، ورغم ذلك ما علنوش عليكم الحرب. ثم كتقلبوا عليها بيديكم. وانا كنقول لكم من هنا، لان من التجربة العسكرية ديالي البسيطة راه باينه، راه كلشي باين. راه الجزائر، الجيش الجزائري في 48 ساعه، في 48 ساعه، كنقولها لكم من هنا، 48 ساعة ولا يمكن اقل غيكونوا شادين الرباط، شادين يعني وإلا شدوا الرباط راه شدوا البلاد. Alors اخواتي اخواني، انا كنقولها لكم وكنعاودها، المخزن فتح على راسو ابواب جهنم، فتح على راسو صندوق باندورا، وما ادراك ما صندوق باندورا. والجزائر هذه المرة ما غاديش يسمح ليه. الجزائر راه سمح ليه مرة وجوج وثلاثة واربعة وخمسه، كنظن هذه هي السادسه. هذا هو الخنجر السادس اللي كيخشيو ليه في الظهر. كنظن انا في هذه ما غاديش يسمحوا ليه. كل المؤشرات تشير الى ان النظام الجزائري ما غاديش يسمح للمخزن في هذه المرة هذه. والمخزن باغي الجزائر تعطي لمنطقه القبائل حق تقرير المصير. السلوك هذا ما يصدر الا من شخص يعني مريض عقلانيا مع جاره مثل الجزائر. ان كون النظام المخزني كون كان باغي الخير، وكان باغي الخير لراسو وباغي الخير للشعب ديالو وباغي الخير للجيران ديالو، ينوض يحل المشكل ديالو مع الصحراء هو الاول، هو الاول. هاد الصحراء اللي فارعين لينا دماغنا بها من 75، الصحراء مغربيه، الصحراء مغربيه، الصحراء ديالنا، الصحراء ديالنا. اش من صحراء ديالكم يا الكلاب؟ اش من صحراء ديالكم انتم؟ من اللي الصحراء ديالكم مالكم حيدتوا الذهب وعطيتوه لموريتانيا؟ اللي الصحراء ديالكم كاملة ديالكم، كتقولوا الساقيه الحمراء والذهب. جاوبوا الناس، جاوبوا، ياك عندكم وسائل الاعلام، جاوبوا الناس على هذا السؤال هذا انا كنطرحه عليكم. علاش عطيتوا الذهب لموريتانيا؟ ومن بعد ملي موريتانيا كلات العصا عطاوها البوليزاريو وداكشي، علاش كانت كتقلب وسمحات في الذهب وخليوها للصحراء؟ ياك ماشي ديالكم؟ وعطيتوه لموريتانيا وخليوها للصحراء. لا، احتليتوه للمرة الثانية ومازال عندكم الوجه كتقولوا الصحراء مغربيه، الصحراء ديالنا، الصحراء مغربيه. ما عندكمش الوجه، علاش كتحشموا؟ الشعب ناعس، ما عارفينش التاريخ ديالكم، ما كتقراوش التاريخ. ما هاد الاحداث هذه راه ديال السبعينات، راه هادشي راه في السبعينات. كاين الناس اللي ما عارفينش هادشي هذا، كاين الناس اللي تقول لهم هادشي هذا، تقول لهم بالله راه المخزن شد الذهب وعطاه لموريتانيا، راه ما عارفينش هادشي هذا. وراه المخزن عطاو الذهب لموريتانيا وموريتانيا كلات العصا وخرجت من.